خوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشاب يونس بني ملال. خوتي تنهنئ المرأة المغربية بمناسبة العيد المرأة بطولة العمر وبالنجاح، والمرأة العربية كاملة بصفة عامة. الله يسهل عليكم، الله يطول لكم العمر. خوتي اليوم غادي نهضر على واحد الفنان معروف تيسيد الحجل وعزيزة عليه العروبية بزاف. وشفت واحد الديكور، شفت واحد اللقطة وما فهمت فيها والو، بغيتو هو يفهمنا في هاد اللقطة هادي اللي شفتها. بغيت نعرف واش الحجلة من بغى يصيدها واش هربات ليه النيف. شوفوا معايا وغادي نرجع عندكم. وبغيت نعرف واش الحجله هربات ليه النيف ولا كيفاش، ما فهمت والو. بغيت نعرف واش الحجله من بغى يصيدها واش هربات ليه النيف. خوتي ستاتي عبد العزيز راه في القلب وعزيز علينا، والمنطقة ديال بني ملال وسوق السبت والفقيه بن صالح كلها تتحماق على هذا السيد هذا وعلى هذا الفنان الكبير ستاتي عبد العزيز، ولكن ما تيجبدش السمية ديال المنطقة ديالنا. نقول لك اخويا ستاتي جبد الناس ديال الفقيه بن صالح والناس ديال بني ملال والناس ديال ولاد يعيش والمنطقة بصفة عامة، لانهم تيحبوك. ونتمنى ان شاء الله في هذا الصيف تجي عندنا وتحيي لهم سهره ان شاء الله في مدينة بني ملال، نهزوك فوق راسنا. وحنا راك انت في القلب وعزيز علينا وراه متبعين الاعمال ديالك، والله يسهل عليك اخويا السيدي عبد العزيز، وشكرا.